صباح الخير تلاميذنا الحلوين. صباح النور. اليوم درسنا بالرياضيات هو العددان 5 و6. أخذنا بالدروس السابقة الأعداد 1، 2، 3، 4. نرجع نعد كلكم وياي. 1، 2، 3، 4. اليوم ايش راح ناخذ؟ راح ناخذ 5 و6. 5 و6 احنا من كنا نعد نقول 1، 2، نريد نحسب اشياء، مثلا نقول مثلا شيء 1، هذا 1، مو؟ هذا شنو؟ ايش قد عدده؟ 1. اذا خليت هاي المحفظة وياه 2، زين. اذا خليت هاي المحفظة وياه 3، واذا هاي المحفظة 4. اليوم راح نضيف محفظة جديدة تنضاف للعدد، فايش قد يصير العدد؟ 5. 5. من نجي نعد 1، 2، 3، 4، 5. عرفنا؟ هنا العدد 5. هسه هاي ايش قد عددهم؟ قد صار 5. هسه اذا 5 ضفت لها بعد محفظة أخرى، ايش قد يصير العدد؟ 6. قد يصير 6. 6 محفظات. 1، 2، 3، 4، 5، 6. عندي هذين المطارات كذلك 1. اريد هسه شنو؟ اريد اخذ مثلا 6 مطارات، شلون اعد؟ 1، 2، 3، هاي 3، نضيف لهم هاي المطارة 4، 5، 6. عرفنا؟ هسه اريد من عندكم طالب شطور يجي يطلع لي 5 كتب من هذني. تعال عبد الله. يلا هسه عد لي الكتب، اخذ منها كتاب عد واكتب وخليه على الرحلة. يلا هاك. 1، اي 2، 3، 6، 4، اي 5. اريد انا بس 5. اخلي بعد 1 لو كافي؟ خلي، احنا نريد بس 5. هسه ذني ايش قد عديتهم انت؟ 5. اخلي بعد 1 الهن؟ لو نكتفي؟ نكتفي. يلا okay، يلا ارجع، شكرا. يلا بعد منو اريده يعد لي 6 محفظات؟ 6. تعال حسوني، خلي هنا. يلا اخذ من عندي هذا. 1، اي 2، 2، 3، ايش قد هاي؟ عافية. اي اي 6. احنا ايش قد نريد؟ 6. اعطيك بعد وحدة؟ ها؟ 6. زين اذا ذني 6 اخليهن 1 ما يصير، حيصير عدد 7. هسه ذني كم وحدة؟ 6 محفظات. يلا ارجع. اريد طالب شطور يجي يحسب لي 4 مطارات. تعال مراد. 1، ايه 2، 2، 3، 4. اريد 4 بس. 4. هسه ذني ايش قد عددهم؟ 4. 1، 2، 2، 3، 4. عافية. ارجع. راح نكتب العددان 5 و6 على السبورة. 5 يجي و6. عرفنا؟ هسه نضيف على اعدادنا. هذا يا عدد؟ 1، هذا 2، هذا 3، هذا 4. هسه شو نضيف له؟ 5، بعد 6. عرفنا؟ إيه. هسه هنا شنو عندنا؟ عندنا ملعب كرة القدم. شنو هذا؟ ملعب كرة القدم. هسه انا اكتب لكم عدد هنا مثلا ونخلي كرات على عدد الموجود هنا. اتفقنا؟ هسه مثلا انا عندي العدد 2. العدد 2، شو اريد اسوي؟ اريد اهدف هنا بالمرمى كرتان. اجي اخذ هاي الكرة وهاي الكرة، اجي اعدهم 1، 2. انتهينا لهنا؟ هسه راح ناخذ غير اعداد وانتم تسوون على السبوره. تاشروا لي كم كرة؟ هنا مثلا عندي العدد 4. من يقوم على السبورة؟ يلا عباس. يلا. اخذ كرات، ايش قد العدد هنا؟ 4. كم كرة تاخذ؟ يلا. اسحبها، اي شيلها شيلها. عد وياها، عد 1. اي. يلا يلا. اي بعد. احسنت، صفقوا لي. 6. العدد 6. يلا طه. اخذ كرات من اي وحده تريد اخذ. يلا انت وتاخذ عد وياها. 1. احسنت. 2. احسنت. 3. 4. 5. 6. احسنت، صفقوا لي.